السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معاكم واحد الفيديو النهار الثاني خفيف ظريف ضغاك. شوفوا هنايا حفظ الله الوالد ديالي، واحد قال لنا راه لفعه هادي ماشي حنش. المهم ما عرفتش هما تيعرفوا من الحنش من اللفعه حيت يكونوا بوحديتهم، غير حفظوا الله وصافي. كان جالس حدا الدار نايض مع شي 4 الصباح حتى تيشوف شي حاجة حداه قال لك هكا هي تتقلب، فهمتوا؟ تلقى هذيك اللفعه، الله يستر، حفظوا الله، الله ينجي يا ربي. عندنا هنايا البلاد شوية صعيبة، كاينين العقارب والحناش والفاع، الله يحضر السلامة وصافي. ها فين لقاه؟ شفتوا فين كاين الكرسي؟ تماك فين لقاه، هنا فين كاين الكرسي كان جالس تلقاه صافي. هنايا عاد نرجع معاكم للدار. الفطور مع الصباح، هذا اليوم النهار الثاني. هنايا الفطور مع الصباح دارت لينا الوالدة البطبوط، البيض البلدي اللي سلقاتو مع الكمونه بلديه تاع البلاد، هنايا قطعتهم بالموس. المهم هنا شوية الفرماج، البطبوط اللي ناشف، وسميتو شوية الفاكهة وبرد عاتي اللي منعنع بطبيعة الحال. اتاي راه عرفتي الوالدة ديالي شحال تتبخو في البوطه، عزيز عليها اتاي يكون مطبوخ بزاف بزاف. صافي فطرنا هنايا فطور، بقينا جالسين شوية فطرنا، نضنا شقينا لي كل واحد تيدير حاجة. صافي اختي والوالدة ديالي تعاونوا داروا كسكسو، دوك نشاركو معاكم حتى هوايا. هنا بقينا في الفطور صراحة. دابا هنا شوف البيض بلدي الوليدات وحنايا وكلشي كلا منه. ايوا هنايا الوالدة هي تتكب لينا في اتاي، شوف كي تيبان منعنع، والكشكوش هذيك الرزه ديالو مطبوخ على خاطرو، على البوطه الصغيرة تتنقصها وتخليه يتبخ على خاطرو، وين ما تتخبز تتجي صافي تتلقاه صافي راه تباخ وطلاق. وما نقولش لكم واحد الكاس يا سلام. هنايا قلت لكم وجدات الغدا هي واختي. صافي هنايا راه قصريه لينا وقصريه للرجال، اصغر قصاري صغار. المهم غير فرقنا كان حنا جبنا الوليدات عندنا وخليناهم هما على خاطرهم يتغداو. صافي هنايا عندنا ناكلو كسكسو، هذا راه غير الربيع اللي حيد داك القزبر صافي ماشي شي حاجة. صافي غنتغداو حنايا ووليداتنا هنايا ورجالاتنا والوالد ديالي وخويا في البيت الاخر. صافي عندنا ناكلو داكشي اللي قسم الله، كسكسو سميده تدير الوالدة سميده، الصراحة سميده زوينة تتجي خفيفة، انا تتعجبني السميده. صافي هنا خويا شاركت معاكم cornet، مشى خويا للمدينة جاب لينا cornet، ولكن راه كانت واحد الحرارة ما نقولش لكم، انا ما عرفتش 45 درجه حرارة نيت نيت. مشى جاب لينا cornet كاملين، لا حنا لا ولادنا لا رجالاتنا لا لي هو لا كل شيء جابهم لينا. حتى فوق الموطور دغيا تيمشي ما عرفتش شي 10 دقائق هكاك صافي تيكون في بنكرير المهم مدينة بنكرير. صافي جاب لينا cornet هنايا. صافي ملي بغينا نخرجوا قدت لينا مرت خويا الله يعطيها الصحة، قدت لينا حتى هي المسمن. صافي حطوا لينا فرماج والزيت والخبز وسميتو وشوية الفاكهة. صافي الواحد كان ما تيقد ياكل مع الحرارة، ولكن المسمن صراحة كلناه كامل، ما نكذبش هذيك كامل كليناه. صافي اتاي صافي وسالات هاد يومين مشينا عندهم في العيد، دينا لهم حقهم هكا ديال عرفت البنت ملي تتكون مجوجه يا تدير جيل يا الكتف وشوية ديال الزنان هكا ويتجمعوا معاهم مع والديهم كما درنا حتى حنايا. صافي ودابا هنايا خرجنا صافي غنشدو الطريق ونخليكم دابا هاد الساعة فيديو خفيف ظريف مع فيديو جديد ان شاء الله. وبسلام عليكم هاد الساعة مع فيديو قادم. السلام عليكم.